هاد ال plat في رمضان مستحيل نستغنى عليه، بزاف بنين وسهل، surtout لا درتوه بهاد الطريقة ونديرو غير اللي عزيز على قلبي. هاد الطبق تقليدي ومعروف بزاف، قولوا لي نتوما كيفاش تسموه. Alors نبداو بسم الله. عندي هنايا في la cocotte تاعي درت شوية زيت شوية سمن، حطيت الدجاج تاعي، تحبوا ديروا باللحم اختياري. كي خدا شوية تحميره درت له البصل، قليته كي دبل، درت له شوية معدنوس ودرت له التوابل، زدت قليت مع شوية ما باش ما يتحرقوليش هذوك التوابل، ومن بعد نمرق قيس ما يتغطى الدجاج فقط، لانه هذا ال plat ما يحتاجش بزاف la sauce. غلقت عليه وخليته يطيب. من جهة واحدة اخرى خديت la viande hachée تاعي، زدت عليها زوج ملاعق بصل مقطع رقيق، زدت عليها التوابل مع زوج مغارف chapelure، وبديت ندير لها البيض تدريجيا. خديت حبه ضربتها وبديت نديرها تدريجيا على حسب la quantité تاع اللحم ديالكم. مع الاول عجنتها هكا في يدي، ومن بعد حطيتها في ال hachoir، زدت رحيتها باش يتجانسوا كامل المكونات، وكي نروح نقليها ما تفتحليش وتترتق لي في المقله. درت داخلها بيض مغلي، هذيك la quantité دارت لي ثلاث حبات. غلقت عليها مليح ومباشرة قليتها في زيت سخونة من جميع الجهات. la sauce كي طابت لي درت لها الزيتون اللي كنت بيتو في الماء، تقدروا ديروا حميصه ولا champignons اختياري، ودرت لها هذوك les boulettes واحد ال5 دقائق فقط وطفيت عليها، وجات من اروع les recettes الرمضانية. جربوها وخليوا لي رايكم وبقاو على خير.